حاولتي كتير تلتزمي بالدايت وفشلتي، وكل مره حاولتي فيها وفشلتي حسيتي بالاحباط لانك انت مش قادره تغيري حياتك، مش قادره تنزلي وزن، مش قادره تعالجي نفسك؟ صدقيني انت مش لوحدك، في ناس كتير قوي زيك نفسهم يغيروا حياتهم بس مش قادرين. النهارده بقى هقولك تعملي ايه لو انت مش قادره تعملي دايت ودايما بتفشلي ايا كان السبب. بس قبل ما نبدا ما تنسيش تعملي لايك للحلقه، ولو انت اول مره تشوفيني اعملي سبسكرايب للقناه وفعلي الجرس علشان توصلك كل الحلقات الجديده. ويلا بينا نبدا. انا ندى حرفوش ودي قناه البي. في ناس كتير بتحاول تعمل دايت صحي وتلتزم بيه، سواء بقى لو كارب او كيتو او اي دايت منخفض النشويات، بهدف علاج الامراض او المشاكل الصحيه او زياده الوزن. بس الموضوع بيكون صعب جدا عليه. كل مره بنحاول نعمل دايت ونفشل، النتيجه بتكون ان احنا بنحبط جدا وبنرجع نلخبط في الاكل اكتر من الاول. اسباب الفشل بتختلف من شخص للتاني. مش هنناقش اسباب فشل الدايت النهارده، هيكون في حلقه تانية هنتكلم فيها عن الموضوع ده بالتفصيل اكتر. ولكن اكتر الاسباب الشائعه قوي ان مثلا بيكون في ناس اغلب الوقت موجودين بره البيت لظروف شغلهم او ايا كان، ومش بيكون قدامهم اختيارات صحيه للاكل يختاروا منها، فبيضطروا ان هم يلخبطوا، لانه طبعا 99% من الاكل المتاح بره البيت اكل غير صحي. في ناس ما بيكونش في قدامهم اختيارات كتير جوه البيت، لانه كل الناس اللي موجودين في البيت اكلهم مش صحي، فمش دايما الاختيارات الصحيه بتكون متوفره. في ناس دايما تبوظ في العزومات والخروجات والمناسبات لان هم مش بيقدروا يقولوا لا، او بيضغط عليهم جدا وبيتحرجوا. احنا عارفين طبعا الشعوب العربيه كلها الكرم معدي الحدود، وبنعتبر الشخص اللي هو مش عايز ياكل او بيختار اصناف معينه ياكل منها ان هو كده قليل الذوق، وان هو مش مقدر تعبنا في العزومه المهوله اللي احنا عاملينها، مع انه الموضوع خالص ملوش علاقه بكده. وبعد العزومه، بعد ما لخبطنا في العزومه، نحس باحباط ان احنا مش عارفين نرجع تاني. في ناس تانية بتقول انه انظمه اللو كارب عامه مكلفه وانه انا ما عنديش امكانيات ماديه. طبعا دي اسطوره، الكلام ده مش حقيقي خالص، وهنتكلم برضو فيه في حلقه تانية. ولكن يعني في ناس كتير بتشوف كده. ريجاردلس انه انا مقتنعه انه اللي عايز يعمل حاجه بيعملها، ولكن هنقول انه اللي مش قادر يلتزم 100% بالدايت يعمل ايه؟ اللي مش عايز يحسب كميات ولا يقرا ليبلز ولا يحسب عدد ساعات صيام وكل التفاصيل بتاعه الدايت دي يعمل ايه؟ اكتر حاجه بشوفها غلط يا جماعه الناس بتعملها لما بتيجي تعمل دايت، ان هم بيسيبوا الراس ويمسكوا في الرجلين زي ما بنقول كده بالبلدي. يسيبوا الاساسيات، الحاجات الكبيره، ويركزوا مع الحاجات الثانويه اللي بتحط عليهم لود نفسي وهي اصلا ملهاش لازمه. هو ده اللي غالبا بيخليهم ما يقدروش يستمروا. هقول لكم مثلا، يعني مثلا الاقي حد باعت لي يقول لي ايه، هو البصل هيخرجني من الكيتو؟ هو انا ينفع اكل جزر وبسله وانا بعمل كيتو؟ هو انا لو زودت كميه البروتين كده انا هخرج من الكيتو؟ انا بعمل لو كارب، اخد الكارب بتاعي على وجبه واحده ولا على وجبتين؟ وهو اصلا كان بيتعشى محشي وبياكل 9 وجبات في اليوم وما يحسش بالامان كده ولا يجيله نوم الا لما يكون مأمن على كرتونه البيبسي تحت المرتبه. فجأة بقى عايز يعرف الجزر هيخرجني من الكيتو ولا لا. والنتيجه الطبيعيه ايه؟ بتكون ان انا احس بلود وضغط نفسي كبير، وان انا مشيل نفسي فوق طاقتي، وان الموضوع صعب ومليان عقبات ودماغي بقت قد كده ومن كتر الضغط ما اقدرش استمر. نتيجه طبيعيه. اهم حاجه هنصحكم بيها لو انتم مش بتقدروا تلتزموا بالدايت، ركزوا على الاساسيات، ابعدوا عن الممنوعات الصريحه. يعني ايه؟ يعني لو انا مش قادره التزم تماما، اوكي مفيش مشكله، بس ما اروحش اشرب بيبسي، ما اروحش اكل شيبسي وشوكولاتات واندومي. يعني على الاقل ابعد عن الحاجات دي اللي هي مدمره تماما للصحه. اكتر حاجات لازم نبعد عنها هي المشروبات الغازيه بانواعها، مشروبات الطاقه، العصاير اللي متحليه بالسكر، دي مش عصاير اصلا ما فيهاش فاكهه، اي حاجه فيها كميات ضخمه جدا من السكر بلاش مقليات، بلاش الشيبسي والفرايز والفراخ المقليه، بلاش الحاجات اللي معمول لها ديب فراينج، بلاش الحاجات دي، بلاش اللحوم المصنعه، البرجر، الناجتس، الهوت دوج، الحاجات دي اللي هي اصلا مش لحمه، هي اصلا مش بروتين، بلاش بيكريز، بلاش مخبوزات، البسكوتات والكرواسون والوافلز والدونتس. باختصار اعمل لنفسي قائمه ممنوعات، اي حاجه بره القائمه دي ممكن اكل منها مفيش مشكله. ومحدش يقول لي لو ما اكلتش دول هاكل ايه، الدنيا ما اتخلقتش وكان فيه وافلز، الدنيا ما اتخلقتش وكان فيه هوت دوج. اعود نفسي انه انا لو مش جعانه مش هاكل، مش هحط الاكل في بقي واكل لمجرد انه الاكل موجود قدامي. ممكن ما احسبش عدد ساعات الصيام، اوكي، او ممكن ما احطش تارجت لنفسي 12 16 ساعه صيام، بس احاول على الاقل انظم اكلي. لو انا مثلا قدامي فاكهه وانا عايزه اكل منها، اعود نفسي انه انا
مش همنع نفسي منها ولكن هاجلها شويه، اخدها بعد الوجبه بتاعتي كده. انا مش هاكل منها كتير قوي لان انا اصلا هكون شبعانه، وكمان ما اكلتش كل شويه، لان انا عارفه في ناس كتير جدا بتعمل الحركه دي. انا نفسي كنت بعمل كده، اللي هو افتح الثلاجه الاقي قدامي طبق فيه حلويات، اخد واحده احطها في بقي وامشي لمجرد ان هي قدامي بس انا اصلا مش جعانه. الاقي موز قدامي اخد موزايه واكل رغم ان انا مش جعانه لمجرد بس ان هي موجوده. دي بجد عاده سيئه وعاده مدمره، واحنا عمرنا ما بنعملها بوعي ولا حد بينبهنا ان ده سلوك غلط ومحتاج تعديل. طيب انا دلوقتي في عزومه مثلا عند حد من اهلي، في مطعم مع اصحابي، في مناسبه، واضطريت ان انا ابوظ، ضعفت قدام الاكل وكلت. في ناس اول ما بتبوظ بيقعدوا يأنبوا نفسهم وينصبوا لنفسهم محاكم ويكتئبوا ويكرهوا الدايت واليوم اللي فكروا فيه ان هم يعملوا دايت، فيبداوا ينتقموا من نفسهم بالاكل وما يعرفوش يرجعوا. بصوا، رغم ان انا اكتر واحده ضد الاكل الغير صحي، ولكن التصرف ده أسوأ ومضر اكتر من الاكل نفسه. انا عارفه ان انا عملت حاجه غلط، اشوف هصلحها ازاي. التأنيب ده أسوأ حاجه ممكن حد يعملها في نفسه في الدنيا. خلصت العزومه، خلصت المناسبه، خلاص هرجع تاني لنظامي العادي فورا. لو قدرت اصوم بعدها، اصوم اكبر عدد ساعات اقدر عليه علشان اقلل من تاثير الحاجات اللي انا خدتها دي على جسمي، وبعد كده ارجع تاني لنظامي العادي من غير تأنيب ومن غير شعور بالذنب. حاجه كمان مهمه قوي، انا مثلا معزومه بره او هاكل وجبه عارفه ان انا هبوظ قوي وهاكل حاجات ممنوعه، ما اروحش وانا جعانه. لو رحتوا وانتوا جعانين احتماليه ان انتوا تاكلوا حاجات هايبر انسولينيميك، مقليات وحلويات، هتكون اكبر بكتير وهتاكلوا منها كميات كبيره جدا. لا، كله قبل ما تروحوا، كله نص بطن. قبل ما انزل من البيت هاكل طبق سلطه كبير. السلطه هتحسسني بالشبع لفتره طويله، هتقلل من تاثير ارتفاع السكر والانسولين ده شويه. مثلا بلاش بعد الاكل اشرب بيبسي، ممكن اشرب عصير من غير سكر. هو عصير الفاكهه مش محتاج سكر، هو كله سكر اصلا. مش عارفه ليه الناس بتحط عليه كمان سكر. انا اصلا ضد عصير الفاكهه لان هو فيه كميه سكر كبيره قوي، ولكن احنا بنتكلم في حاله بتحصل هنا بشكل استثنائي في المناسبات بس، وبنرجع بعدها لنظامنا تاني. بس ارجوكم بجد، النصيحه اللي يعني المهمه جدا، بلاش مشروبات غازيه. اخر حاجه هنصحكم بيها مهمه قوي وهتساعدكم علشان تقدروا تلتزموا اكتر، راقبوا الحوار اللي بينكم وبين نفسكم فيما يخص علاقتكم بالاكل. غيروا الحوار اللي من نوعيه ايه، مثلا حته المكرونه البشاميل دي تجنن، بس انا تخينه وعايزه اخس فانا مش هقدر اكلها. انا ليه جسمي عامل كده؟ يا ريتني كنت زي فلانه رفيعه وبتاكل كل اللي نفسها فيه ولا بيبان عليها. بلاش يا جماعه يبقى ده الكونسبت بتاعنا عن الدايت ودي تكون علاقتنا بالاكل. حاولي تخلي حوارك مع نفسك ايجابي، راقبي تصرفاتك وشجعي نفسك. يعني مثلا انا بحاول ابني عاده جديده في نظامي، ان انا اكل اكل طبيعي، اكل سلطه مع الوجبه بتاعتي، مثلا اهتم بالبروتين والدهون واقلل النشويات. مثلا انا عايزه اعمل كده، ده التارجت بتاعي. احط لنفسي بقى وجبتي كده في طبق جميل، اقدمها بشكل حلو كأن انا مثلا بقدمها لاكتر حد بحبه، لانه عينك بتاكل الاول. عدى اليوم وفضلت انا فيه ملتزمه، لازم اشجع نفسي، لازم اقول لنفسي قد ايه انا مبسوطه من نفسي انه انا قدرت التزم. لازم اسقف لي، ادي لنفسي مكافاه، لان هو ده اللي هيوصلني لهدفي، ان صحتي تكون احسن، ان انا اتعالج من مشكله صحيه، وانه صحتي اهم بكتير من متعه هتستمر لدقائق وهتدمر صحتي بعدين لسنين. اعمل الاكل دايما بطرق مختلفه علشان ما احسش بالزهق والملل وانه انا بحرم نفسي، لحد ما اوصل لمرحله ان انا بفكر اصلا ان انا ببطل اصلا افكر الممنوعات او اشتهيها، ابقى عايزه اكلها. لانه خلوا بالكم، احنا لما بنفضل ملتزمين لفتره في حاجات معينه بنبطل اصلا نفتكرها ومش بتيجي على بالنا، حتى لو هي قدامنا مش بنبقى عايزين ناكلها. هضرب لكم مثال عليا. انا كان طبقي المفضل زمان يعني هو الباستا، مكرونه. كنت بقى ما اقول لكم شيف باستا ما حصلش، بعمل كل انواع المكرونات بقى والصوصات وحاجه اخر دلع. اول ما بدات دايت كان فعلا عندي مشكله حقيقيه في موضوع المكرونه ده، كنت بكريف المكرونه جدا. دلوقتي والله العظيم صدقوني ما بفتكر المكرونه ولا بتيجي في بالي، وحتى لو قدامي ما بحسش ان انا عايزه اكل منها، لانه خلاص هي خرجت من حيز الذاكره بتاعي، خلاص ما بقتش فاكراها. باختصار شديد، لو انتوا مش قادرين تلتزموا بالدايت ركزوا على الاساسيات، ما ترهقوش نفسكم بتفاصيل مش مهمه ومش اساسيه. ابعدوا عن الاكل الغير صحي والاكل المصنع، ركزوا على انكم انتوا تقللوا الضرر لو اضطريتوا تاكلوا اكل غير صحي، وان انتوا ترجعوا لنظامكم الاساسي بسرعه بعد التبويضه. هي دي كل الحاجات الاساسيه اللي انا كنت عايزه اتكلم معاكم فيها النهارده. لو عجبتكم الحلقه دي ما تنسوش تعملوا لايك للحلقه وتعملوا سبسكرايب للقناه على اليوتيوب، وما تنسوش تشاركوا الفيديو ده مع اي حد تحب ان المعلومات دي توصل. ولو عندكم اي سؤال او في اي موضوع حابين ان احنا نتكلم فيه سيبوه لي في الكومنتس، ولو عايزين تاخدوا فكره عن الاستشارات هتلاقوا اللينك موجود في الديسكربشن. اشوفكم الحلقه الجايه، باي باي.